السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الفيديو غادي نشوفو اكزامان، صحيح دي واحد الاكزامان ريجيونال موحد وطني كيخص الجهة ديال طنجة تطوان. هذا الموحد دونك غيهم الشابتر 1 وكيتعلق الامر كما كتشوفو هنايا بلا ديسبوت اونتر لالا زبيدة اي رحمة. حاولوا تركزوا معايا مزيان، غنقرا التكست وغنقرا لي كيسيون مزيان، حاولوا ركزوا معايا على الفهم ديال الاسئلة والاحداث ديال هذا التكست. Toujours silencieux, mon père continue à manger. هنايا في الليل، من بعد ما دابزت لالا زبيدة رحمة في الصباح، فاش غيجي المعلم مع السلام بالليل، لالا زبيدة غتعاود لي على المدبزة ديالها مع رحمة. هنا لونا غاتو قالنا Toujours silencieux, mon père continue à manger. بابا ساكت وهو كياكل. ماما غوكومونسا، ماما كملت الحديد ديالها. شنو تقول ليه؟ وي تو سولا نو تو في ريان. قالت ليه انت كاع هادشي كاع ما كيأديكش. كو تا فام سوبيس تو لي زافخون، انا مراتك تعرض لهاد يعني هاد السب والشتم. طون ابيتي نون ني با افيكتي، الشهيه ديالك ما ماثراش. اي تو مونج كوم ا لوردينير، وكتاكل كيما العاده. قالت ليه موا جي تيلمون دو بان، قالت ليه انا عندي الحزن وحزين لواحد الدرجه. سور لو كور كو جو نو مونجوري بلو جامي دو ما في، لدرجه اني ما ناكلش حياتي كاملة. هنا عندنا واحد ليبربول، مبالغة. ما مير سو كاشون لو فيزاج دون سي دو مان بوس ان لون سانغلو، غتبقى تبكي لالا زبيدة. اي سو ميت ا بلوري ا شود لارم، ال جيميسي، ال يعني ماما الام لالا زبيدة. سو لامونتي سو دوني دو غران كلاك سور لي كويس، وكتضرب بيديها في خدها. شونتون سور ان اير مونوتون اي كومبيان تريست tous les malheurs qu'il avait frappé. وهي كتبكي وكتندب وكتقول داكشي اللي وقع ليها، يعني كتحس بالحقره. elle énumère les insultes، بقات كتعاود ليه وكتحسب لي زانسولت، السب والشتم اللي تعرضت ليه. qu'elle avait reçu les épithètes dont on l'avait gratifié، recommencer intarissablement le panégyrique de ses ancêtres. les ancêtres هما الاجداد، يعني بقات كتكلم على الاجداد ديالها، الجدود ديالها اللي حتى هما تسبوا سبتهم ليها رحمه. qui par la même occasion se trouvait enfoncé. mon père، شنو يقولنا لو ناراتور؟ mon père rassasié، من بعد ما شبع حتى اكل وشبع، bu une gorgée d'eau، شرب واحد الجغمه ديال الماء، s'essuya la bouche، مسح فمو، تيغا لوي ان كوسان، جر عنده واحد المخده، pour s'accouder et demanda، عاد غيقول ليها avec qui tu t'es disputé encore، avec qui tu t'es encore disputé، avec qui tu t'es encore disputé pardon. هنايا قال ليها مع متخاصمتي عاوتاني. la phrase، هاد الجمله ديال الاب، eu sur ma mère un effet magique، كان عندها تاثير سحري على الام ديالي. elle cessa de pleurer، توقفات من البكاء. releva la tête et avec une explosion de fureur، وبواحد الانفجار من الغضب. عندنا هنايا واحد الفيغور دو سيل هي ليبربول، المبالغه. سادريس ا مون بير، غتقول لبابا مي افيك لا غوز دو بروميير ايتاج، هو مع ديك المسخه ديك السعايه ديال بروميير ايتاج. لا فام دو فابريكون دو شاري، مرات هذاك اللي كيصنع المحارس يعني ادريس. سي ديغوتونت كرياتور، المخلوقه المسخه المقززه. اسوي مولنج، وسخات لي الحوايج ديالي. بروبر، نضاف افيك سي غوني، بالحوايج ديالها المسخين. كي سونت لي طابل، اللي فيهم الريحه ديال لي طابل يعني الكوري. وغتقول ليه ان نو سو لاف جامي، هي اصلا ما كتصبنش ما كتغسلش. il garde ses vêtements 3 mois، كتخلي حوايجها مسخين 3 mois 3 شهور. mais pour provoquer une querelle، وباش تسبب واحد لا كورال مدبزه. il choisit le lundi، اخترت الاثنين، mon jour de lessive، نهار ديال التصبين ديالي. pour sortir ses ayons، باش تخرج هذوك الشراوط ديالها المقطعين. tu connais ma patience، انت عارف الصبر ديالي. je cherche toujours à planir les difficultés، je ne me départis jamais de ma courtoisie. la courtoisie الادب الاخلاق، قالت لي ديما كنبقى مهدئه محافظه على الاخلاق ديالي والادب ديالي. coutumière je tiens cela de ma famille، هادشي ورثت على العائله ديالي. nous sommes tous polis، حنا ديما كاملين مؤدبين. les gens qui ne provoquent par des paroles grossières perdent leur temps، nous savons conserver notre calme، قالت لي حنا كنعرفو نحافظوا على الهدوء ديالنا. et garder notre dignité. il a fallu cette pouilleuse، كان خاصني غير هاد المقمله. وهنايا رحمه
غتسمعها وغتجاوبها. قالك انا لا فوا دو رحمه تخوا لا نوي. شنو تقول رحمه؟ بويوز انا مقمله. موا اونتوندي فو كتسمعوا؟ بوبل دي ميزولمون عباد الله. لا جورني نو لوي با سوفي. انا رحمه كتقول لهم كتغوت كتقول النهار ما كفاهاش. لي زوم سون مانتونون دون لا ميزون. رجع دابا في الدار. اي بورون تيمواني ويشهدوا دوفون ديو كي نو دو كي نو نو كي دو نو دو a dépassé les limites des convenances. Je compte j'ose le hudud. دابا نحاولوا ندوزو لي كاستيون اللي مهمين. هو انني نعرف كيفاش نقرا السؤال ونعرف كيفاش نفهمه ونقلب على الجواب في التكست. Alors, lis attentivement le texte et réponds aux questions suivantes. Première question, A. À quel genre littéraire appartient La Boîte à Merveilles? Donc, le genre littéraire de La Boîte à Merveilles, c'est un roman autobiographique. Adoum Elumat Mohimin, Raskom Tkoun Arfiom Dima. À quelle date a-t-elle été publiée? Yannif Eysenat Nchrat La Boîte à Merveilles. En 1954. Où il a galli que la date d'écriture Tariq Diel Kitabar à 1952. Qui en est l'auteur? C'est Ahmed Sfaraoui. C'était cité. Une autre œuvre du même auteur. Une autre œuvre. Œuvre ouhda. L'Ixbha had l'auteur. Ahmed Sfaraoui. Là, la boîte à merveille. Ksb le chapelet d'ombre. Ou ksb la maison de servitude. Hna khask tkoun arf. Bzaf diel arba'a diel les romans. Diel Ahmed Sfaraoui. Walakin f mouhad. Ou la f fard ghay tlab menkom ghay ouhda. Ou la juge. Question 2. Pour situer le texte dans l'œuvre, répondez à ces questions. Dans quel type de logement habite la famille du narrateur? Dans quel type de logement? Logement ou second. Dans quel type de logement habite la famille du narrateur? Dans un logement collectif, dans une grande maison avec plusieurs locataires, مع بزاف ديال لي لوكاتير الكراي. لا فامي دو ناراتور هابيت ا دار الشوافه ولا ساكنه في دار الشوافه افيك بليزيور فامي مع بزاف ديال العائلات. واحد في هاد الاجوبه صحيح بثلاثه هم صحيح. يعني الجواب اللي درتيه هو هذاك. بي كيل ميتيي. ميتيي هو المهنه. كيل ميتيي في لو بير دو ناراتور. دونك لو بير دو ناراتور سي ان تيسران. لو بير دو ناراتور اللي هو معلم عبد السلام. كيسيون 3. Que reproche la mère du narrateur à son mari? Que reproche? Que yamada? Reproche à chnou kat'atb ali? Alash katloumo? Yani la Zoubida? Que reproche la mère, la Zoubida, du narrateur à son mari? Chnou kat'atb ala rajla ma'a al-Islam? La mère du narrateur reproche à son mari son indifférence. L'indifférence. L'indifférence, c'est la moubalat. Kat'atb ali la moubalat dial momsouq. Yani hiya katqoul li ana kantsb وكانت هان وانت كاع مسوق. ولا لا مير دو ناراتور روبروش ا سون ماري دو نيتر با افيكتي. انه ني با افيكتي ما متاثرش بار لي مالور دو سا فام. دوك المآسي ديال الزوجه ديالو. واحد في هاد الاجوبه صحيح. هما بجوجهم صحاح. يعني واحد في هاد الاجوبه اللي كتبتيه غيكون صحيح ومقبول. بي جوستيفي فوتر ريبونس بار ان انونسي دو تيكست. هنا قلتي الاب هنا انديفيرون غير مبالي. ايوا قال لك على الجواب ديالك من التكست. فاش غنقراو التكست لالا زبيده قالت لراجلها وي تو سولا نو تو في ريان. قالت ليه وي انت هادشي كامل كاع ما كيأثر فيك. داكور. التعليل الثاني هو راه قالنا غير ان انونسي ان واحد غنعلل بحاجه وحده. حنا خرجنا جوج. كو تا فام سوبيس لي تو لي افرون طون ابيتي نون ني با افيكتي. قال ليها انا مراتك تهان الشهيه ديالك ما ماثراش. اي تي مونج كوم ا لوردينير. وكتاكل كيما كالعاده. 4. Avec qui la mère du narrateur s'est-elle disputée? Avec qui مع من la mère du narrateur s'est-elle disputée? Trasmas. Donc avec Rahma. Et s'est disputée avec Rahma, la femme du fabricant de charrues, Mrat Driss. يعني ممكن نكتب غير هذا الجواب هذا افيك سا فوازين رحمه. افيك رحمه جواب كافي وصحيح. بور كيل ريزون يعني علاش السبب. رحمه
a choisi de faire sa lessive سبب هو ان رحمه اختارت دير لا لسيف التصبين ديالها لو لاندي نهار الاثنين كي لو جور ريزيرفي على مير دو ناراتور اللي هو نهار مخصص للام ديال الناراتور 5 dans la première partie du texte في البارتي الاولى من التكست هو كيصيفطك فين تلقى الجواب que fait la mère du narrateur pour convaincre son mari شنو دارت الام ديال لو ناراتور pour convaincre هي باش تقنع son mari qu'elle est victime de cette dispute انها ضحيه لهذا المدبزه شنو غدير la mère du narrateur se mit à pleurer à chaudes larmes بقات كتبكي باش تقنعو انها هي مظلومه كتبكي كما كيديروا البحطيين ou là la mère du narrateur se mit à sangloter ragana bqat katsangloter katchhak lbka ou bien la mère du narrateur se mit à gémir bqa katghout katndab à se lamenter yani jawab li bsit huwa nqulu la mère du narrateur se mit à pleurer à chaudes larmes tlat l'ajwiba sahah yani ghatkteb wahed fihom 6 la mère du narrateur brosse un portrait dévalorisant de la femme naout la mère du narrateur brosse un portrait dévalorisant كدير واحد الوصف سلبي de la femme يعني ديال رحمه avec laquelle elle s'est disputée مع ديك المراه اللي دابزات معاها relevé du texte deux éléments qui le montrent خرج لي من التكست جوج ديال لي زيليمون جوج ديال العناصر كيبينوا ان الزبيده كتكلم على رحمه بطريقه سلبيه اول حاجه قالت لها العجوز ثاني حاجه قالت لها cette dégoûtante créature هذه المخلوقه المقززه cette pouilleuse هاد المقملة إن نو سو لاف جامي ما عمرها كتغسل هنا عندنا ربعة ديال لي زيليمون ولكن حنا مطلوب منا غير دو زيليمون يعني اللي خرج جوج من هاد لي زيليمون صحاح 7 جو نو مو ديبارتي جامي دو ما كورتوازي كوتوميير هنا عندنا هاد لا فراز اونتر غيومي يعني راه هاد لا فراز كاينه في التكس صافي شنو هو السؤال قال لك لو مو سوليني دون سيت انونسي سينيفي الكلمه اللي مسطرنا عليها هاد كورتوازي كتعني لا كرانت الخوف ولا الخشيه لا باسيونس الصبر ولا لا بوليتيس الادب والاحترام الا قلنا في ديكسيونير كورتوازي كنقولوا اون بيرسون كورتواز ولا شي واحد كورتوا يعني بولي يعني الجواب الصحيح هو لا بوليتيس هذا هو الجواب الصحيح 8 je ne mangerai plus jamais de ma vie حتى هاد لا فراز اونتر غيومي بين مزدوجتين يعني مخوده من التكست قالك لا فيغور دو سي لومبلوي دون سيت انونسي اي واش اون ميتونيمي واش اون ايبربول ولا اون انتي فراز الجواب الصحيح الى خاصنا بعدا نفهموا هاد لا فراز قالنا جو نو مونجري بلو جامي دو ما في قالنا للزبيده انا ما عمرها تاكل حياتها كامله هنا في هاد لا فراز غنردوا البال انها كاين شويه ديال المبالغه دونك المبالغه لا فيغور دو سي المبالغه بالفرنسي هي اون hyperbole عقلو l'hyperbole هي المبالغه 9 dans le texte فنص la mère du narrateur évoque sa famille كتكلم على العائله ديالها و ses origines الاصول ديالها avec beaucoup de fierté بفخر كبير كتفتخر تتكلم على عائلتها وجدودها والاصل ديالها pour quelle raison selon vous علاش في نظرك répondez en 3 lignes au maximum جاوب في 3 ديال الاسطر على اقصى حد الوغ مثال ديال الجواب ممكن يكون بزاف ديال الاجوبه صحيحه ممكن نقولوا لا مير دو ناراتور فو مونتري لا مير دو ناراتور بتبين كيلي ايسو انها كتنحدر دون فامي انها كتنحدر من واحد لا فامي يعني ممكن نزيدو هنا فامي نوبل عائله نبيله اتسيتيرا اي كيلا روسو وانها تلقات une bonne éducation واحد التربيه مزيانه qui lui impose de rester digne كتفرض عليها انها تبقى ديما بكرامتها face aux provocations des autres في مواجهه يعني استفزازات ديال الاخرين هنا ممكن يعني كما قلت لقاو عده اجوبه المهم تتفسر علاش لاله زبيده كتكلم ديما على الاصول ديالها السؤال 10 le père du narrateur écoute le père du narrateur malem slam qui se met avec calme بهدوء ce que sa femme lui raconte داكشي اللي كتعاود ليه مراتو à propos de sa dispute la dispute ديالها صافي قال لك انت السؤال اللي موجه ليك que pensez-vous de cette attitude شنو النظر ديالك في هذا الموقف ديال المعلم عبد السلام اللي كيسمع مراتو بهدوء بكالم
جوستيفي فوت ريبونس، عطات الرأي ديالك و جوستيفي لا ريبونس ديالك، تعلل الجواب ديالك، وقال لك اون كاتر ليني ماكسيموم، أربعة ديال الأسطر على أقصى تقدير. ألوغ ممكن نقول أمون أفي، في نظري، في وجهة النظر ديالي، لاتيتيود دو بير، الموقف ديال الأب دو ناراتور اي ريزونابل، هو واحد الموقف عقلاني اي ساج وحكيم. علاش؟ هو فاش قالنا هنا سو جوستيفي، يعني جوستيفي علل. انا فاش درت كار، اني كنحاول انني نعلل. كار الى ليسي سا فام، حيت خلى مراتو راكونتي، تعاود دابور، اولا تعاود ليه دابور سكو لوي تاريفي، داكشي اللي وقع ليها، افون دو بوفوار ريبوند، قبل ما يجاوب، و بروندر اون ديسيزيون، ولا يتاخذ واحد القرار. صافي، هنايا فهاد الاسئله الاخرين ديما في الموحد ولا في الفروض، جوج الاسئله الاخرين كيكونوا في الغالب على وجهه النظر ديالك، كتعطي وجهه النظر ديالك على واحد السلوك ديال واحد الشخصيه، ولا الراي ديالك على واحد الظاهره، واحد الشخصيه ايتترا. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش ديروا جيم، تكومونتيو وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم.